السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ رب تكونوا بخير. معاكم دكتور احمد عبد الوهاب. النهارده ان شاء الله هنكمل السيريز بتاعتنا اللي بنشرح فيها كل الليسنز بتاعت كتاب الكوليدج باندا SAT Writing. النهارده ان شاء الله مع تاني لسن اللي هو ال Prepositional Phrases. كنا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن ال Relative Clauses وال Comma Phrases، وشرحنا ازاي ان هما الاتنين مجرد stuffing او ممكن نقول حشو، وازاي ان انا اصلا ليه بتعلم يعني ايه comma phrase، ليه بتعلم يعني ايه relative clause. simply عشان to remove them when I see them. انا بتعلم هما ايه عشان لما اشوفهم في sentence ان شاء الله اتعلم ان انا اشيلهم على طول اول ما اشوفهم، لان زي ما اتفقنا هما مجرد حشو التست ميكر بيحطهولي كنوع من انواع الايه، كنوع من انواع التريكس، ان هو بيحاول يضحك عليا، بيحاول ان هو يخليني اتلخبط من الكلام الكتير جدا في السنتنس. فاتفقنا ان هما كانوا حشو، واتفقنا ان اول ما تشوفهم لازم تتعلم تشيلهم. النهارده احنا معانا نوع تاني من انواع الحشو اللي هو ال prepositional phrase، تمام، او ال prepositional phrases. I think باين من الاسم يعني ايه prepositional phrase. نفس فكرة ال relative clause، هي simply phrase بتبدأ ب preposition والفانكشن بتاعتها زي ما اتكلمنا عن ال relative clause to describe the noun before it. تمام، ده الفانكشن بتاع ال prepositional phrase. طيب أول سؤال احنا لازم نجاوبه يعني ايه أصلا preposition. فاتفقنا ان ال preposition are direction أو position words، بيقولوا لك مكان حاجة أو اتجاه حاجة، تمام. ففي prepositions common جدا كلنا نعرفها، زي for example on، زي مثلا in، زي مثلا up، below، فاهمين قصدي؟ behind، تمام، between مثلا، هي فين between اهي مثلا، دي كلها pronouns obvious، كلها prepositions obvious كل الناس تعرفها. مش ده اللي عندي مشكلة فيه. أنا عايزك تركز وأنت بتفتكر ال prepositions إن في certain prepositions مشهورة جدا ولكن أغلب الناس ما يعرفوهاش، تمام. زي إيه مثلا؟ زي for example، هي فين يا ربي، هي فين؟ like مثلا. ناس كتير ما تعرفش أصلا إن like ده preposition، فاهمين قصدي؟ ناس كتير ما تعرفش مثلا فين from، مش لاقيين from، بس for example إن of ده preposition، إن from أهو preposition، إن for preposition. فأنا رأيي حاول تقرأ الليست دي، لو في prepositions منها شكلها غريب بالنسبة لك، حاجة انت معرفتش انها preposition، يعني ناس كتير ما يعرفش ان of ده preposition، تمام. فلو الليست اللي قدامك دي لو فيها كذا حاجة انت حاسس انك ما تعرفش ان هي preposition، بليز حاول انك انت ايه تحفظ ال prepositions اللي بالنسبة لك تبان irregular. ولكن فكرة ال prepositional phrases هي نفسها فكرة ال relative clauses وال comma phrases، هي ما هي إلا نوع من أنواع الحشو لما تشوفه حضرتك لازم على طول تشيله من السنتنس. أوكي؟ طيب خلينا نبدأ مثلا نبص إيه على ال examples اللي هنا. some words are في point مهمة هنا، إنه some words are prepositions in some cases and something else in others. في كلمات sometimes بتبقى preposition sometimes ما تبقاش preposition، زي مثلا كلمة to. فين كلمة to؟ هو الكلمات بتروح فين؟ اهي زي كلمة to، تمام. دي sometimes بتكون preposition sometimes ما بتكونش preposition. اوكي. just remember that a preposition almost always has a noun following. تمام. take a look at these two sentences. مثلا throughout the preposition اهو the living room، فدي prepositional phrase. was the scent of ده اتفقنا ان هو preposition. fatty crabs ده ايه برضو ايه prepositional phrase. دي كلها على بعض actually prepositional phrase. طيب I put my sister on the diet after it worked so well for me، تمام، دي prepositional phrase. The preposition plus noun combinations are underlined. احنا بس عايزين نتفق مع بعض يا جماعة يعني ايه اصلا prepositional phrase تكوينها ازاي. يعني احنا اتفقنا ان تكوين ال relative clause اتفقنا simply ان هو relative pronoun and what follows it، تمام. اتفقنا انك تسأل نفسك ايه من ده اللي بيدescribe النون اللي قبله. لكن يا ترى بقى بالنسبة لل prepositional phrase يعني ايه اصلا prepositional phrase؟
اتفقنا انها عبارة اولا عن preposition نفسه. ركزوا معايا في الحتة دي لانها اهم حتة في اللسن كله. preposition نفسه، تاني حاجة الناون اللي هو بيتكلم عليه، تالت حاجة any attached describing phrase. يعني مثلا بصوا كده بصوا كده for example الحتة دي، تعالوا نجيبها. اتفقنا اول حاجة preposition، تاني حاجة noun following it، تالت حاجة قلنا ايه؟ قلنا any attached describing phrase، صح؟ طيب preposition فين؟ of، ده preposition اهو. fatty carbs ده noun following it. و any attached describing phrase زي ما اتفقنا that had expired years ago، دي عبارة عن relative clause زي ما شفنا مع بعض المرة اللي فاتت، صح؟ ف that had expired weeks ago ده relative clause بتdescribe مين؟ بتdescribe fatty crabs. which fatty crabs؟ أنا بتكلم عن أنهي fatty crabs؟ the fatty crabs that had expired weeks ago، اللي expired من أسابيع. تمام؟ فده ال attached describing phrase اهي. تمام؟ يبقى احنا يا جماعة simply ايه ال items of a prepositional phrase؟ أولا يبقى عندي ال preposition، ثانيا يبقى عندي ال noun following ال preposition، وآخر حاجة زي ما اتفقنا إن يبقى ايه any attached describing phrase. Okay؟ طيب. If you think a word is a preposition and there's a noun following it, chances are it's a preposition. ماشي يعني انت لو حاسس ان هو preposition وبعد في noun، يعني انت لو لقيت مثلا of ولقيت بعد of ده noun فده غالبا ايه preposition. Even if it's not, don't worry about being ماشي. طيب the SAT doesn't test you on them directly. For example, after it is not a preposition in the second sentence because it's part of ماشي. الكلام ده بيني وبينكم مش مهم. يعني الحتة المهمة الوحيدة هي دي انه prepositional phrases are not essential to the sentence. ماشي. يعني ايه؟ يعني ان هما من الاخر stuffing. يعني من الاخر ان لما نشوفهم نقدر ان احنا نشيلهم من السنتنس واحنا ما فيش اي مشاكل، لان زي ما اتفقنا ال structure of a complete sentence ان لازم يكون فيه subject و verb. تمام؟ طيب تعالوا بقى نحل مع بعض دلوقتي examples. عن اذنكم ثانية واحدة. تعالوا نحل مع بعض دلوقتي examples. Okay? Cross out all prepositional phrases in the following sentences. زي ما اتفقنا prepositional phrase مكون من ايه؟ ال preposition plus in noun plus any attached describing phrase. صح كده؟ طيب تعالوا نقرا السنتنس. حلو. Hillary got into the boat. ايه ده؟ انا قابلت preposition into the boat. حلو. for the short trip. حلو. to Haiti. تاني شفتوا الموضوع في ثانية. طب تعالوا نعيده عشان لو حد ما فهموش. طيب احنا اتفقنا ال preposition. فين ال preposition هنا؟ into the preposition. طب ايه noun plus noun following it؟ the boat. حلو. دي كده على بعض prepositional phrase. جميل. فشلناها من السنتنس عادي خالص. طيب for the short trip ال preposition اهو for the preposition with a short trip the noun following it. هل في attached describing phrase؟ لا. فخلاص شيل دي كده. to Haiti. to the preposition و Haiti ده noun following the preposition. يبقى نشيل الاثنين مع بعض. تمام؟ طيب خلونا نكمل. If you do business with me. with the preposition يا جماعة. فين النون اللي بعد ال preposition؟ me. صح؟ شيلهم مع بعض.
you will never get the better end of the preposition deal ده النون اللي بعده. يبقى نشيلهم هما الاتنين مع بعض. We will need to see the receipts for the underwear. تمام. preposition اهو، الnoun following preposition اهو. يبقى نشيل دول مع بعض. You bought on the preposition Monday ده الnoun، on Monday. أخدتوا بالكم احنا بنعمل ايه؟ احنا بندور على preposition، وبعد ما ندور على preposition بندور لو في noun بعده. اوكي؟ ونشيلهم هما الايه؟ هما الاتنين. طيب I drove by my house. حلو. by the preposition الhouse ده الnoun او my house، فانا هقوم شايل الحته دي كلها مع بعض. طيب سؤال هنا، حد هيقول لي طب ما انا هنا عندي كلمه to، ليه ما قلتش بقى to check؟ ليه ما قلتش كده؟ ما انا to ده preposition. هقول لك، فاكر الجمله اللي قالها لك المره اللي فاتت؟ يعني اجيب لك الصفحه اللي فاتت، كنا قلنا هنا جمله مهمه جدا. كنا قلنا هنا اهي انه some words are prepositions in some cases and something else in others. يعني كلمة to ساعات مثلا بتكون preposition، ساعات ما تبقاش preposition. طب انا ازاي اعرف غالبا هي هنا preposition ولا لا؟ اتفقنا just remember that a preposition almost always has a noun following it. دايما بعد preposition او اغلب الوقت بعد preposition هنلاقي ان في noun. تمام. هو هنا في الاكزامبل ده، يعني تعالى highlighted example اهو to check اهي. to check هنا يعني ده حاجة اسمها infinitive، ده حاجة اسمها verbal. تمام. هناخده بعدين، هنتكلم عنه بعدين بالتفصيل، وفي فيديو على الشانل في actually شرح الverbal هتلاقوه. ممكن اعمل لكم مثلا recommendation لينك فوق او في الديسكريبشن، اللي هي فكرة الفيديو بتاع verbs and verbals. دي حاجة اسمها infinitive. تمام. طيب افرض انا في الامتحان معرفش ان ده infinitive، اعرف ازاي هو preposition ولا لا؟ هو قالك في الصفحة اللي فاتت if it is a preposition probably it will be followed by a noun. قالك انه لو preposition اغلب الظن انك هتلاقي بعده noun. طيب to check، هو check ده مش يعني فاهمين قصدي؟ يعني باين ان هي مش يعني مش preposition، ده مش noun عادي. فاهمين قصدي؟ هو actually by the way to check كلها على بعض ده noun. يعني لما اقول لك to check ده noun على بعضه، check لوحدها يعني هنا ما تعتبرش noun. اوكي. طيب نكمل قرايه. if the package from Amazon اهو ده ال preposition، وامازون ده الnoun. اتفقنا عندنا preposition و noun، يبقى ده كله يتشيل. اوكي. طيب نمسح الكلام ده عشان نشوف الاكزامبلز اللي بعدها. The 11 robbers broke into the casino vault. تمام. خلوا بالكم يا جماعة ان هنا كازينو ده ايه؟ ده adjective بيصف الفولت. which vault؟ the casino vault. فكل دي مع بعض. with their perfectly executed plan. فين الناون بتاعي؟ with ايه؟ with the plan. فاهمين قصدي؟ with the plan. دايما دور على الناون. دي برضو من ضمن الغلطات يعملها في الاس اي تي، يبعت لك قوي بين الناون، بان هو يحط لك كذا adjective في النص. ده اللي هو عمله هنا. هو هنا حط لك كذا adjective عشان تتلخبط ان الناون اللي هو بيتكلم عنه with the plan بعيد، الناون هنا بعيد. اتأكد دايما انك بتشطب الناون وكل ال prepositions اللي قبل، كل ال adjectives اللي قبل. يعني لما اقول لك with their perfectly executed plan، افتكر تشيل كل ده. تمام. طيب احنا كده خلصنا الحمد لله نص الاكزامبلز اللي هنا. باذن الله هعمل فيديو further practice هيكون فيه بقيه الاكسرسايزز هنا وبقيه الاكسرسايزز بتاعه الريلاتيف كلوزز. تمام. اتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اشوفكم ان شاء الله المره الجايه. ما تنسوش تعملوا لايك، كومنت، وسبسكرايب. اشوفكم المره الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.